والله يا عمي أهلنا بلبنان عالم تاني. اسمعوا بهذا الفيديو كيف لبنانية بتجيب العيد بآخر الفيديو. شيء بالنسبة لشهر رمضان للصيام، بصراحة أنا كنت صوم بس بقطش كتير، يعني ما بصوم كل الشهر. نعم. فهلا بدي أعرف شو كفارة عندي، شو بقدر مثلا أو لا ندى. نعم. ليش كنت تقطعين في الصيام؟ ما هو السبب؟ لقول لك تقصير جهل يعني، بعتبرها أو تقصير أو شيء. يعني كنت تتعمدين إنك تفطرين؟ لا لا مش أتعمد، كنت صوم وأقعد مثلا عصب افطر الظهر مثلا هيك يعني. ما اي يعني يعني تفطري متعمدة، يعني ليس بسبب لا الحيض. أنا مش متعمدة مثل ما ما في ما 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 يعني انت لما يصير لسه الظهر وتاخذي ماء وتشربين هذا تعمد للفطر. لا على فكرة انا ما كنت لما افطر ما اكل. اجل شو بتعملي؟ اشرب قهوة.